السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم خير ان شاء الله. راني وليت معكم هذا الفيديو تحفيزي يعني تاع رمضان وتاع الماعن كاع نحبوهم. درت فيديو شفت هذا الحانوت جديد يعني جاي في بومادي، انا قلت لكم عليه في كي نوري لكم الماعن ديالي، يعني بزاف ماعن شابين، سومه تانيك شابه مليحة، سومتو معقولة. يعني هذا جاي اللي يعرف بوماتي، يعني جاي تحت قبل، انا قلت لكم مع الاول تحت، هو لا جاي قبل بشوية بازار ايلين. عنده des trucs شابين، ماعن بزاف شابين. نخليكم مع هذا الفيديو تشوفوا، بالك نوري لكم كاع. وكما وعدتكم قلت لكم يا اخي نوري لكم واش شريت رمضان، يعني شريت un peu partout، يعني شريت partout، ماشي شي حانوت واحد، ماشي غير عند هذا ولا، شريت partout. نقول لكم البلايص، ولا عجبوكم des trucs هكذا قولوا لي، نقول لكم les prix وين شريتهم وهكذا. نخليكم البنات تشوفوا هذا الفيديو هذا وتشوفوا هذا الحانوت واش عنده، ومشاهدة ممتعة ان شاء الله. ولا داير ال buzz، هذا داير ال buzz 2 500 000. Non c'est trop classe. انا شريت هكذا، انا شريت هكذا. هادو تبيعو بالحبه اختي، service خرجوا parce que carré. انا شريت في ال rond. خرجوا طباساهم rond، هم خرجوا واحد اخرين carré. هادو شابين pour dessert، حبيت نشري منهم ال dessert رمضان. وحده ب40. بزاف هم هادو les torchons trop classe، بزاف شباب. لازم les dorés هنايا، كاين doré، doré. ها ها شحال يديروا هادو؟ 15 15000. شباب هذا style، هذا style، هذا style نديرو فيه في ال chambre، حبيت نديرو معاه. دي واحد شريت باقي ندي واحد. هم les vases. ديري تشوفي هكا. شوفي طراشين، شوفي طراشين شحال شابين بزاف بزاف. سي هذا les louches. شحال يتباع؟ 16 يتباع، شحال يتباع؟ صح. عجبكم اسمه الفيديو اللي درته لكم، هذاك الفيديو تاع واحد الحانوت جاي في بوماتي. يعني رحت انا au hasard، يعني حل جديد ما عندوش بزاف مليحه. هو جاي تحت، اللي يعرف بوماتي جاي تحت بازار ايلين، يعني بيع ماعن شابين. قلت نشارككم فيها الفيديو اللي درته، فيديو قصير، يعني قلت نشارككم فيه واش شفت عنده، واش عنده des trucs شابين و même le prix يعني raisonnable، يعني السومه تاعو معقوله. يعني انا كاين des trucs شريتهم وكاين ما شريتهمش من عنده، parce que كنت شريتهم déjà من قبل، وكي رحت لقيت des choses هكا لقيتهم شريتهم شوية غاليين par rapport عنده. وكما وعدتكم باش نوريكم واش شريت لرمضان. ان شاء الله يدخل علينا بالصحة ولهنا ان شاء الله، ونصوموه بالصحة ولهنا ان شاء الله. شريت des trucs هكا على حسب اسمو ال thème راني حباتو انا في كوزينتي. راني حابة ندير le noir. العام اللي فات شريت service في الغوج، درت كلش غوج. هاد الخضرة درت le noir، درت حوايج le noir، درت ال service تاع الماعن يعني تاع الماكله. شريت هادوك les multicolores، normalement كو شايفينهم، هادوك اللي فيهم les couleurs orange، noir، rouge هذاك. وحبيت ندير كلش معاه le noir باش يبان، يعني باش ما نخلطش بزاف les couleurs فيه، يعني une nappe noire، les fourchettes ولا اخر نشريهم شريتهم في ال doré، دخلت عليهم ال doré، le noir وال doré يخرج بزاف شباب. عندي des trucs شريتهم، يعني ماشي حاجة vraiment. شريت هاد les tapis هادو شريتهم باش الوسمو نديرهم في ال potager، يعني في ال bassin. هادو تاع ال bassin، هادي شريتهم هنا عندنا في واسمو ال supérette، واسمو دي جيمو، non، لا لا، ماشي دي جيمو، supérette سبايسي، فاميلي سبايسي. هذا شريتو تماك، ها هو شريتو 15 mille كيما راكم تشوفوا البنات، 15 mille، يعني c'est pas cher هذا. وشريت كانيتيك هذا تاني كعجبني، marbré، noir marbré. هذا نتوما تقولوا لي des sets de table، هو صح des sets de table، mais انا ما شريتش parce que شريت des sets de table شريتهم في noir uni. هذا شريتو باش نحطو تحت ال pétrin. تعرفوا البنات بلي ال pétrin، كيما راكم تشوفوا ال pétrin تاعي هاي هي، ال pétrin تواسي بزاف، تلصق، يعني عندها des plastiques تاعها تحت تلصق بزاف في الرخامه. mais هذا كي ندير هذا ما تلصقليش، و même temps يمد لي يعني mélanger لي الاخر تاعي واش راني حابه، le noir مع ال doré مع الاخر، نديرو تحت ال pétrin كيما راكم تشوفوا بزاف شابين. كاين هكا في ال doré وكاين في ال argent، كي تقلبوه في ال argent، يعني اللي يحب argent، اللي يحب noir بال doré. هذا كاني ديك شيتو 15 mille او جابهم تاني. هذا شيتو انا 25 mille ها هو، mais شفتهم البارح في Missonnier 15 mille. انا شريتهم يعني غاليين شويه، mais شفتهم البارح في Missonnier في 15 mille، يعني un bon prix في Missonnier. des fois العبد يتسرع، mais ما حاش نشري بزاف، heureusement ما شريتش بزاف، شريت واحد، سحقيت واحد برك. en même temps شريت une nappe في القماش، قماش noir، وزدت لها البلاستيك من الفوق باش ما توسخليش، يعني parce que شريتها une nappe، شريتها في القماش. شوفوها كما راكم تشوفوا البنات، هاد le style بالك راكم شايفينه. شوفوا هو في ال noir، هاهي في ال noir. شوفوا القماش تاعها بزاف شباب، قماشها شابه. يعني عينا من البلاستيك، des fois كي ديري قماش هكا يجي بزاف بزاف شباب، يعني فخم par rapport هذا. كيما هاد le style فيه هكذا وفيه اللي تجي في الوسط هكذا في ال blanc، mais انا ما نديرش ال blanc، انا حنديرها غا كاع noir. هذا نشوف كيش ما ندير به، هذا يجي في الوسط وهي تجي كاع كحلة. وشريت لها طراشن تاعها، يعني le même يبيعوهم كيما يبيعوهم هما يبيعوا طراشنهم، تحب شي تزيد لها طراشن. c'est le même tissu، ها هم le même tissu كيما راكم تشوفوا، ها يبان لكم، ها هم طراشن 6، ها هم c'est le même tissu هكذا باش نقعدوا كاع كيف كيف le même. شوفوا البنات، يعني ماشي service noir، شي service هذاك المخلط ب les couleurs. قلت له noir باش ما يكونش too much، يعني ما يكونش بزاف chargé. صافي le noir مع les couleurs ça va هكذا. وشريت لهم تانيك جوغ المسايس تاعهم اللي يحكموا طراشن. دوك نوريكم باش تتبعوا كاع كيف كيف باش ما شوفوا البنات، شريت لهم في ال noir كيما راكم تشوفوا، noir وفيهم ال doré، يعني noir بال doré كيما راكم تشوفوا هكذا. شوفوا البنات بزاف شابين، يعني مع زيد ديري لهم ديرهم في الطراشن يخرجوا بزاف شابين هكذا البنات. شوفوا البنات، عطوني رايكم البنات في التعليقات، اللي حبت وين شريت وشحال شريت نقول لهم ما كاش مشكل. كيما هادو انا شريت ربعه، هما يجوا ربعه ربعه. يجوا ربعة ربعة، قيل ربعة ب 35000، normalement 35000 ولا ما كذبنيش ربي، 35000. شوفوا شحال يجي شباب مع فوق la nappe noire، يعني bien بزاف يخرج شباب كيما راكم تشوفوا. هادو la nappe طراشن كيما وريت لكم اللي يحكموا طراشن هكذا. وشريت كانيتيك هاد les torchons هادو genre سرابت تمسحي بهم الماعن، يعني شريتهم série هكذا، يعني شريت partout الماعن، شريت partout، ماشي شي بلاصة محدده. هادو شريتهم في Missoni هادو، يعني باش نمسح بهم الماعن، genre tissu serviette هكذا كيما راكم تشوفوا البنات. ندير عليا من نزيد نوريكم، نخلي هذا باش تشوفوا دوك باش نتبعوا كيف كيف هكذا. وشريت معاهم les sets de table كيما قلت لكم. ما شريت هذوك، هادو درتهم لل pétrin باش نحط فوقهم le pétrin. هادو اللي شريتهم انايا c'est plastique، يعني شوف c'est un plastique، يعني باش يحمي لكم la nappe. ها هو بلاستيك في ال noir، ها شريتهم في ال noir. وشريت كاع trois séries، شريت في trois séries في البلاستيك هذا، بالك راكم شايفينهم، plastique transparent هذا وفيه des paillettes هكا. شوفوا شحال شباب هذا باش نديرو فوق la nappe، يعني باش ما توسخليش. هذا نديرو فوق la nappe باش ما توسخليش. هنا شريت في ال doré، كاين في l'argent، يعني اللي حاب يدير l'argent. انا parce que كلش doré، noir بال doré، صافي حبيت ندير هذا بال doré. شريت كانيتيك مغارف في ال doré كما راكم تشوفوا، شريت مغارف في ال doré. وشريت فراشط كيف كيف، فراشط في ال doré، شريت مواس في ال doré والمغارف والفراش تاعهم كانيتيك وراهم اها d'accord هاهم، وبالفراشه تانيك في ال doré. شريت des fourchettes صغار pour les desserts هكذا في ال doré. وشريت تانيك البنات هادو، انا عندي في les couleurs mais حبيت هكا في ال doré، يعني في الصحراء يحب العبد يحط donc قعدتي في ال doré تقعدي في ما تخلطيش des couleurs واحد اخرين. هاهم شوفوا شحال شريتهم، يعني لقيتهم 55 45، المهم في هاد le thème. ولقيتهم هنايا عندنا، يعني في هنايا عندي، يعني وين نسكن انا بزاف غاليين، يعني par rapport بوماتي وهاد البلايص هذا c'est moins cher عندهم. وشريت كانيتيك، شريت هاهم، شريت غراف في ال doré وشريت مغرفه. هذا ما كان شريتش بزاف، شريت غير هاد الزوج اللي نستعملوهم بزاف، هذا تاع الجواز وهذا الشوربة كما راكم تشوفوا. هادو تانيك لقيتهم انا، شوفوا شحال شريتهم انايا، انا شريتهم 35000 mais لقيتهم غاليين، لقيتهم حتى ل 65 68. ويقول لك انا داير لهم des promotions، c'est pas vrai promotion هادي، يقول لك دايرين 30% 40%، c'est pas بالك يزيدوا لنا 30% ما ينقصوناش 40%. لقيتهم غاليين mais انا شريتهم سوا مليحه، شريتهم في بن جراح، oui في واحد الحانوت تاع في بن جراح، يعني يبيع سومه مليحة ثانيتك. وشنو تانيك البنات، ان شاء الله يكونوا عجبوكم البنات، عطيني رايكم في التعليقات. شريت كانيتيك بقراج تاع لاتاي، عندي واحد في l'argent، حبيت هذا علاه حبيت مخلط، حبيت argent doré، يعني واش يكون عندك service يطلع معاه، parce que كي يكون عندك l'argent tu يعني محصورة في les couleurs. mais هكذا هذا شريتو بازار اسطنبول اللي درت لكم déjà من قبل فيديو عليه، بزاف شابين يعني هكذا. وشريت دانيتيك، شريت هادي كيكون شايفينهم تاع العسل هادو، يعني عبد يدير بغرير ولا يدير ويحطها معاهم، c'est مليحة تانيك. وشريت تانيك porte-cuillères هادو البنات، بالك راكم شايفينهم، شوفوا بزاف شابين، يعني مش كيما دوك الراقدين، c'est original، يعني مش كيما دوك اللي مالفين نديروهم دائما راقدين. هذه تقعد المغرفه تاعك واقفة كيما راكم تشوفوا. شوفوا وفيهم les couleurs، فيهم ال blanc، فيهم ال gris، وفيهم le rose. انا شريت في ال blanc، راني حوست على ال gris ما صبتش، mais شريت في ال blanc هكذا. وتحطي la cuillère تاعك يعني comme ça نقولوا هكذا، زعما سقينا تحطي هكذا تحطي بوله هكذا البنات. شوفوا كيف كيما هذه كبيرة عليها، هي normalement تاع الحطب parce que اللي تمرقي بها، ماشي هذه تسيقي بها. الله اكبر. كما راكم تشوفوا البنات. الله اكبر. اشهد ان لا اله الا الله. أشهد أن لا اشهد ان لا اله الا الله واشهد محمد رسول الله. يعني هذا الاذان الظهر كما راكم تشوفوا. شوفوا البنات، انا قلت لكم بلي حاجة تاع التسقيه، يعني اللي نمرقوا، اللي نواسيو بها، اللي نحركوا بها في الطياب، ماشي حاجة ثقيلة كيما هادو. يعني هكذا طلع تجي هكذا، يعني تاع الحطب كيما راكم تشوفوا. ان شاء الله تكون عجبتكم البنات، بزاف شابه يعني هكذا. وشريت كانيتيك، شريت ثاني واحد les moules تاع نسمهم تاع ال dessert هكذا، تاع شريت simple في ال blanc parce que عندنا في ال doré déjà هادو، شريتهم les mousses حاجة كيما هكذا. كيما راكم تشوفوا البنات، شوفوا شحال شابين هكذا، شابين بزاف يعني simple. وشريتهم في ال Printemps، oui في ال Printemps، شريتهم في ال Printemps تاع بليده، يعني Printemps تاع بليده، يعني ننصحكم به البنات، بزاف هايل وبزاف كبير و les prix raisonnables بزاف في ال Printemps. يعني انا شريت des حوايج لقيتهم في ال Printemps moins cher، بزاف moins cher. وزدت البنات نوريكم تاني هذه اللي شريتها تاع الحلوة، بالك راكم شايفين منهم. شوفوا البنات هادو بزاف مناح تانيك شريتهم، يعني العبد يدير في العيد ان شاء الله ولا احيانا ربي من هذاك النهار، بزاف شابين يعني c'est pas cher. يعني قلت لكم شريتهم عند اسطنبول، شريت الابيض في ال blanc، شريت معاهم تاع الطراشن تاعهم اللي تخرج معاهم كيما راكم تشوفوا. شوفوا بزاف شابين وماشي كبار، ماشي بزاف كبار، يعني كيما راكم تشوفوا البنات. ان شاء الله يكون يبان لكم هكذا هكذا البنات. شوفوا بزاف شباب، يعني للعيد ولا في رمضان في السهرات تحطي فيهم بقلاوه، تحطي واش درتي، يعني صافي جداد. ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والهنا. حنا ننسى هكا ونشوفوا الماعن نروحوا نرشقوا هادو، يعني ما شريتهمش في نهار واحد، كل خطره واش نشري، ومع صوالح تاع ال chambre ولا تاع دراري هكا كش ما يشري العبد des couettes، يعني خيط des couettes خيط. لا حبيتو كش ما نوريكم هكا des trucs هكا تاع شنابر، ما كاش مشكل البنات. كيما راكم تشوفوا هذا واش شريت البنات. وقالتيك non نسيت والو. شريت هادو تانيك بالك راكم شايفينهم، هادي شريتهم باش نديكوريهم في ال chambre تاعي، parce que شريت un plateau miroir قلت نديرو parce que درت le noir تانيك في chambre تي. شريت هاد الشمع تانيك في ال doré، وهاد السلل بالك راكم شايفينهم، كاين في ال doré كاين في ال argent كاين في ال noir. انا شريتها شنو corbeille هكا mais صغيرة ما تصلحش corbeille، mais درتها حنديرها les télécommandes، يعني نحط فيها les télécommandes يعود يكونوا يتمنطروا partout، يعني نحطوهم هنا منها شابين ومنها كيما راكم تشوفوا البنات. ان شاء الله يكونوا واش وريت لكم عجبكم البنات، واللي حبت تسقسي على كاش حاجة وتستفسر على كاش حاجة تقول لي، نقولها البلاصة ونقولها à peu près السومه. وان شاء الله ولا زدت درت كاش ما زدت شريت حاجة واحدة اخرى، يعني شريت ل chambre تي mais plus tard ان شاء الله نزيد نوريهم لكم parce que حاجة كبيرة، mais صوالح يعني كبار تاع شنابر، هذيك cache-rideaux وهاد الصوالح. وكذلك البنات شريت des rideaux تاع الكوزينة، نسيت هاني تفكرت، شريت في ال noir تاعك، ها هم شريت هادو راكم شايفينهم، parce que انا طاقتي ماشي كبيرة بزاف، يعني ماشي دوك الطوال، يعني طاقتي مليحة. هكا شوفوا بزاف شابين هادو حكايتهم حكاية، ما شريتهم ça fait longtemps عند تاتي كي كانوا خلاص حيغلقوا في البيار، يعني كانوا حيغلقوا دايرين genre des promotions، رحت شريت من عندهم، شريت في les couleurs، شريت في ال noir، شريت في الغوج، شريت في le beige. هادو تانيك شابين يعني يصلحوا للطواقي، دوكا يديروا هادوك لي بالتفاح ولا هادوك شوية يعني ديريهم كل يوم، mais هادو بزاف classe. شريت معاهم les tapis تاع الكوزينة، des tapis شريت تانيك في ال noir في شوية des trucs marron parce que كوزينتي marron. صافي هذا ما كان البنات، شاركت معاكم واش شريت واش درت، ونهار كي نبلاصي كلش ندير لكم فيديو ونبارطاجيه معاكم في الفيسبوك ولا في اليوتيوب يعني ولا في الانستغرام ديالي، وتشوفوا معايا المتتبعين ديالي، وان شاء الله يعجبكم واش وريت لكم في الفيديو الاول، يعني وريت لكم في هذاك الحانوت. وروحوا ضربوا طله، كاين des trucs شابين، كاين des services بزاف شابين، عنده جديد وعنده des trucs simples، يعني كل واحد على حسب مقدوره واش يقدر يشري. ان شاء الله يكون عجبكم البنات هذا الفيديو، وان شاء الله تتبعوني وتابونيو عندي في la page وتابونيو عندي في اليوتيوب، وباش نزيد نقدم لكم ونزيد ندير لكم des recettes واحد اخرين جدد يعني وفي شهر رمضان ان شاء الله. راني ما درتش هاد الايامات، راكم على بالكم رانا مع ال ménage، donc شريت صوالح تاع القضية تاع ال ménage و à l'attaque surtout la cuisine. يعني انا مع ال ménage مرة على مرة ندير لكم حاجة هكذا لي يعني تعجبكم. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر البنات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.